خالد الدراوي. صحفي حر. صحفي ما يتشراش. صحفي ما يتشراش. صحفي ما يتشراش. خالد الدراوي. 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 صحفي خالد الدراوي. صحفي حر. خالد الدراوي. نساندوهم كما كانوا يساندون فينا في الحراك، ونشاهدوا خاوتنا وان شاء الله معنا ومعاهم وخيرهم. لا واش نقولوا، ان شاء الله يخرجوا على دراجي، ان شاء الله تكون عدالة juste et loyale. وقفنا على جال الحق ماشي على جال الرخص ولا باش نطلعوا كما يعطونا البلاد هذه. ربي اذا سمعت ربي يستر بلادنا، وتحية الجزائر، تحية الجزائر، و vive les journalistes. السلام عليكم. احنا اليوم جينا باش نبينوا الصحابة رانا معاهم ورانا واقفين معاهم ان شاء الله كما وقفوا معنا في 22 فبراير، وحنا ان شاء الله نكملوا معاهم وهم ان شاء الله يكونوا حرين ويكونوا من احرار تاع الصح. هذه بلادنا ما كاش بلاد واحد اخرى نروحوا ليها، لازم نعيشوا حرين ونعيشوا بالكلمة، كلمة للشعب، كلمة تكون دائما للاحرار، وان شاء الله تكون الحكم يكون مدني ماشي عسكري. العسكري عمره ما يخدم البلاد، يخدم غير ليه. وان شاء الله ان شاء الله يا ربي كما نقول لك ضراري ان شاء الله يطلقوه في اقرب وقت ان شاء الله. وان شاء الله الصحافة تولي حره، يهضروا كيما يحبوا، libre libre، يهضر الحق واش يشوف يهضر. و les avocats ان شاء الله. تحية الجزائر وتحية الجزائر، ربي يستر بلادنا وعبادنا وربي معاكم ان شاء الله. يعطيكم الصحة.